بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا كنت زمان مستقيم متلبس بالفساد، يعني كنت مطوع وعلى اساس ان انا ملتزم، فكنت احس نفسي ان انا فاسد. الحمد لله لما هداني الله تعالى وبعدنا اللحيه وابتعدنا على الاستقامه الفاسده الى الاستقامه الذي هي يريد الله. طبعا كنت انا مطوع وابصر الباطل قدام عيني وانا مستقيم وابعد منه. يعني مثلا فساد في الدوله او فساد في الفجار الذي يغش البضائع واللي يخلوه واللي يركموه واللي يخلصوه، فكنت اتغاضي على الحاجه هذه. بسبب ايش؟ بسبب ان انا ملتزم حد نفسي. لما البلاء جالي واشتغلت وطلبت الله والبلاء جالي وهذا كل حاجات، بعدنا الاستقامه هذه قلت لعنه الله عليه استقامه الى انا اجلس واجلس انا مخوف ان انا مستقيم والناس يظلموا الناس والناس يظلموا اول شيء بي انا وغيري، فاقول هذه لا استقامه ولا نفس العلم حق العلماء هذه ليه علمهم والله لا ينفع له مستقيم ولا هو أكبر فاسد يبصر الحرام هناك يتنفذ بالناس وما يصيحش ولا يقول. مثل الآن اللي يموتوا بالبلاد كاملة ويدور لي دين محمد، والشعب اليمني اللي هو المسكين اللي هو الشغال واللي طالب الله هو اللي ماسك على دين محمد، يعاصر يدور الناس الذي هو يموت جوع يغير على يقول يا غلطة ولا حد يجيبه. قال هذا عمل لغط. طيب كان أمة محمد كان يكسر القوي، مثل الدولة اللي كان ذحم فاسد كان أول، والتجار اللي يغشوا والقبيلة اللي عنترة بالله وهذا ولا العاملين أنفسهم ملتزمين ساكتين على الشيء هذا. فأنا غيرت من استقامتي الفاسد المطوع إلى استقامة هنا أبصر الباطل باطل. اتقوا الله والسلام عليكم.